السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات تعليم خط الرقعة. ومعاكم وليد وهبة. أرجو منكم بس الاشتراك في القناة والإعجاب بالفيديو تشجيعا لنا للاستمرار معكم بإذن الله. إن شاء الله إحنا زي ما اتكلمنا في الحصص والدروس السابقة إن خط الرقعة يا جماعة سهل جدا، وما هو إلا 5 خطوات فقط. الخطوة الأولى هي حرف الألف. وبيجي بميل ناحية اليمين كده شوية، وبعد حرف الألف حرف الدال نقطة تانية، والنقطة التالتة هي التلات نقط والنقطتين والنقطة. هو ده خط الرقعة. يعني انت تعلم ال5 خطوات دولت يبقى انت اتعلمت الخط الرقعة كله. طب ازاي نطبق ال5 خطوات دولت في مثلا في آية قرآنية، وليكن كلمة أو الآية اللي بتقول إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها، سورة الزلزلة. هنكتبها مع بعض كده ونستنتج الحروف من ال5 خطوات دول. طيب، إذا، كلمة إذا حرف الألف، بنزل حرف الألف أهو بالمنظر ده كده، زي ما قلنا بيبقى مايل ناحية، يعني لو خدت من هنا كده نقطة خط مستقيم بالمنظر ده كده، هلاقي فيه هنا فرق عن هنا على الأقل خالص نص نقطة. تمام. إذا، وادي حرف الدال اهو. حرف الدال عبارة عن نقطتين، عن خطوتين. الخطوة الأولى اللي هي النقطة، الخطوة التانية اللي هي ايه، النقطتين اللي هي دي. يبقى احنا عملنا حرف الدال نفسه عبارة عن ايه، عن النقطة دي والنقطتين دول. طيب، ده بالنسبة للألف والدال. إذا طبعا عفوا، طبعا ادي الألف التانية بتاعت إذا، وفي بيبقى فيه هنا نقطة. طيب، زلزلت هي عبارة عن نقطتين اهي، حرف الزين، الزين المنظر ده بس كده. طيب، اللام الألف بتاعتي، ثم نقطتين، ثم نقطتين كمان من هنا. بسيطة جدا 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 وسهلة، وضحت، وضح الحروف. طيب، اللام التانية بجيب حرف اللام برضك بحرف الألف أهو، وبنزل النقطتين دول هنا، وبعدين الت بقى، ت بجيبها أدي نقطتين في 3 نقط مقلوبين. يبقى أنا عملت هنا التاء. يبقى التاء عبارة عن إيه؟ عبارة عن نقطتين ماشي و3 نقط. عملت التاء. تمام. زلزلت الأرض، الأرض أدي حرف الألف، وأدي الألف التانية، وبتبقى طولها نقطتين 2 بس. ماشي. المد بتاعها ده كده بيبقى نقطتين في نقطتين أهو. واللام أو قصدي الألف التانية بتبقى برضك إيه هنا، دي مقاسها بالظبط نقطتين، ما بتبقاش زي الأولانية 3. يعني المفروض دي كده 3 نقط من هنا لهنا أهي. تمام. اللام ألف يا جماعة بتيجي هنا دي نقطتين ماشي، وبرضك الألف اللي هنا برضك نقطتين. المد بتاعها ده هو اللي 4 نقط، أو يعتبر 3 نقط. لو أنت خدت 3 نقط تحت كده هتقيسها 3 نقط بالظبط. ودي المساحة المعروفة في خط الرقعة كله. خط الرقعة كله في 3 نقط. يعني ايه خط الرقعة في 3 نقط؟ يعني التاء دي لو حطيت انت هنا كده 3 نقط اهم،
هيجي جوه اهو، مقاسها 3 نقط. السين المد بتاع السين اللي هي برضك التاء اهي، دي تاء اهي، ماشي. لو حطيت هنا نقطتين بقت تاء، بس لو عملت دي كده وعملت السنة والكاسة بتاعت السين وجبت ال3 نقط بقت سين. خط الرقعة كله في ال5 نقط اللي انا بقول لكم عليهم، اللي هم حرف الالف وحرف الدال وال3 نقط والنقطتين والنقطة، هو ده خط الرقعة. طيب الأرض احنا قلنا برضك الكلمة الر اهي نقطتين مع كده بالمنظر ده كده، ادي عملت الر بس، يعني شرطة كده وبتنزل بدي كده، عملت الايه الر. مع الاستمرارية والاحترافية طبعا هتجيبها كده، الشكل الصحيح ليها والوضع الصحيح ليها مع الاستمرارية طبعا. تمام. طبعا الاستمرارية يعني تدريب، تتدرب كتير، تكتب كتير. الضاد بجيب اهي، شايفين 3 نقط اهي، ادي ال3 نقط اهو، وادي نقطتين في نقطتين في نقطة في نقطتين مفروض، بس ايه مختصرين شوية يعني في ال3 نقط بتوعك. عملت الأرض. طب نجيبها كلها مرة واحدة، ادي ال3 نقط اهو، الأرض. تمام. لها ادي الألف وادي نقطتين، ماشي. ال الهاء بقى اللي تحت دي، الهاء دي بتيجي نصها يا جماعة تحت الايه، تحت الخط اهي، بالمنظر ده على طول. وادي نقطتين كمان، وادي الألف بتاعتك نازلة عمودي على النقطة دي، تديك هنا زاوية بالمنظر ده كده، ماشي. أخرجت الأرض أثقالها، إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها. طيب احنا لحد هنا ممكن نقول خلاص تمام يا جماعة، عشان ما نطولش عليكم. يا رب بس انتوا تدربوا على ال5 نقط دول زي ما قلتلكوا، الألف والدال وال3 نقط والنقطتين والنقطة، وحاولوا انكم تطلعوا مثلا الحروف منها. يعني مثلا لو هنكتب كلمة محمد، محمد ادي النقطة، ماشي، وادي النقطتين اهو، وادي نقطتين راجع، وادي نقطتين نازل، وادي نقطة، وادي نقطتين، وادي ال3 نقط، كتبت محمد. أرجو إن أنا أكون فدتكم، وأرجو الاشتراك في القناة قبل ما تمشوا وقبل ما أقفل الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.